السلام عليكم. اذا اليوم رانا في مدينة سكيكدا، ورانا في الساحة المركزية المشهورة نتاع مدينة سكيكدا المقابلة للبلديه، بلديه سكيكدا، مقر المجلس الشعبي البلدي. اذا هذه هي، نضربوا جولة في مدينة سكيكدا. اذا ابقوا معنا في القناة وتابعونا في القناة، ساندونا باللايكات وال partage وما تبخلوش علينا. على اي حال تستمر الرحلة في الشرق الجزائري. وللعلم نقول لكم حاجة على مدينة سكيكدا، مدينة عالمية جميلة جدا، وما يخصها غير الصيانة، تخصها الصيانة ثم الصيانة نتاع التراث نتاعها المعماري، و يعني وسط المدينة يخصها شوية عناية بهذا التراث، والباقي والله عندنا مدينة جميلة جدا. نشرب الماء وعندي حبة بيتزا حبيت ناكلها قرعة، هذا واش عندي. هنا الدروج قاصحين، هنا الدروج هذو قاصحين، داروهم قاصحين ماشي تاع ساحة عمومية، هذو الدروج تاع الدار. لكن هذه هي مبنى البلدية. روعة. شفت الميساج بعثت لك. وهنا البنايات راهي قيد الترميم. وهنا الشارع رائع، رصيف رائع. هنا الرصيف مخدوم بالرخام، رصيف مخدوم بالرخام ما شاء الله، حاجة شابة. البناية رائعة. قتلوا بعض أصحابي طيشوا في عندهم الولاد. هذا عاوزو عاوزو عاوزو. روعة. واو. شارع رائع عالمي والله، شارع رائع وما زاده روعة هو الطراز المعماري الزيري اللي رانا نشوف فيه، والله طراز رائع. أنا أتحسر علاش هذا الطراز لا يأخذون به في إنجاز البنايات، حتى ولاو يديروا copier-coller، يديروا copier-coller يا سيدي، ما يمسوا فيه والو، ما يعطي، ما يديروا عصرنه، ما يديروا تحسينات، يعاودوا فيه copier-coller. على ما يديروش copier-coller؟ والله بنايات رائعة وشارع رائع ما شاء الله. استغفر الله. انا راني شريت ساندويتش وراني ندور باش ما نلقى كاش حديقة ناكل الساندويتش تاعي، راني ما لقيتش، راني شاد يد شاد الكاميرا ويد شاد الساندويتش وراني نمشي كاش ما نلقى كاش حديقة عموميه. هنا راني نشوف مكان حديقة عموميه، لكن على حسب الشوفه ماهيش مفتوحة. على اي حال الشارع رائع والبنايات ما شاء الله فيه، يعني بنايات كبيرة وكثيرة. وهنا كاين فضاء عمومي، هنا كاين فضاء عمومي، فضاء عمومي جميل جدا. أنا أشوف بنايات وهنا نشوف الرصيف بالرخام، رصيف بالرخام، ها حاجة جديدة، حاجة spéciale هذه. ما شاء الله. حتى الطريق هذا يعني بنايات رائعة. أنا نشوف الطراز المعماري جميل جدا. روعة روعة. فيها شوارع جميلة جدا. لابد من الاعتناء بهذه البنايات. لابد من الاعتناء بهذه البنايات معليش عييت انا mais c'est pas grave، نقدروا نمشيو المدينة. هنا ما كاينش circulation، تقدر تمشي à l'aise. صافي نهبط ونكمل نجي la placette، ندور في la placette ونكمل منا.